إن عالم الطيران بساط مزخرف من الغموض والمفاجآت، وهو عرض لسلوكيات تفاجئنا وتلهمنا وتملأ القلب البشري بالعجب. في أحد صباحات يناير في جنوب إنجلترا تهاجر أسراب الزرزور من المرج الذي أقامت فيه ليلة البارحة. وفي ضجة حركية صوتية تنتشر الطيور إلى الأرياف المحيطة حيث ستتناول الطعام طوال اليوم. وبعد 12 ساعة سيعود كل منها ليشارك في أحد أروع عروض الطبيعة. بالنسبة لصانع الأفلام ديلين وينتر، لطالما كانت الزرازير مصدر افتتان وأبحاث،